وصلني هذا الكاتنج بورد من إدجوود جرين. أول شيء بدي أقول له شكرا كتير ويسلموا إيديك. طلبت البوكس يكون البورد يكون بشكل بوكس، عمل لي إياه فيه دراورز، الفتحة من هون. هذا كلياته معمول من فوق ومن تحت من خشب الإزان، والجوانب معمولين من خشب السويد. كمان عامل له تشميع من العسل، طبعا هو أنتي بكتيريا. وبعدين لقدام إذا تجرح وبدنا إياه نعمل له صيانة بنجيب بارافين أويل وبنرشه وبنسويه. وشكرا كتير. هلا بدنا نقطع شوية خضرة. مريح ولذيذ، شغل عليه. تقدروا تتابعوا قناته على اليوتيوب، يا ريت تتابعوها. بتتعلموا فيها كيف، اللي بيحب يتعلم انه يعمل يشتغل بالخشب. وكمان في جوائز قيمة للمتابعين والمشاركين